شنو غيستافد المغرب من تنظيم كأس العالم؟ كريديات. ما يبقاو علينا الكريدي. ماشي الكريديات بمعنى الديون اللي فقط غادي يتسلف المغرب باش ينظم كأس العالم، هاذوك التيرانات غيوليو عبء علينا. مثلا إلى اخذينا التيران ديال بن سليمان 115.000 متفرج، déjà ضيعونا في 100 هكتار ديال الغابة باش غيتبنى التيران، ما كيهضر عليها حتى واحد. التيران فاش مور ما غيسالي، أنت طالب كنعرفك، كتتابع الكرة بشكل كبير جدا، الماتش كاع ديال الوداد والرجاء فاش غيتلعب في ذاك التيران شحال من واحد غيدخل؟ على حسب، راه كاين جمهور المناسبات، إذا كان الحدث مزيان يقدر. نديرو الحدث مزيان. ولكن الحدث ما مزيانش راه. نديرو الحدث مزيان. حيت دابا الجمهور في المغرب عنده علاقة بالنتيجة. نديرو الرجاء الأولى والوداد الثانية وبيناتهم نقطة. يعمر. ولكن شنو هو الاحتمال باش يوقع هذا الشيء؟ خاص يكونوا ظروف وماتش واحد في العام. ماتش واحد في العام. واش على ماتش في العام؟ شنو هو l'entretien ديال ال terrain؟ بشحال غيتقام عندنا l'entretien ديال ال terrain؟